عالم الحكايات يمكن أملة تتجوز برغوت، ويمكن نلاقي فيل طاير من غير جناحات، ويمكن طفل عمره يوم بيحكي وبيعمل معجزات، ويمكن نكبر ويمكن نصغر ونتلون زي الوردات. بس حكايتنا اليوم عن ديك معتر وجوعان، بس ملحلح ومدردح وبريشه أحلى الألوان. حكايتنا اليوم حكاية الديك الهادر. هاي العجوز مسكينة. مرحبا. مرحبا يا ديك. قاعدة بتطحني قمح بالجاروشة؟ بطحن قمح عشان أخبز الرغيفين بالطابون. طب خذي لك حبة القمح وطحنيها مع قمحاتك. يكثر خيرك ويسلموا إيديك يا ديك. شو طحنتي قمحاتك؟ أعطيني حبة القمح تبعتي. حبة القمح طحنتها مع قمحاتي. شو؟ طحنتيها؟ أنا الديك الهادر طلعت على البيادر، بحثت بحثت لقيت حبة قمح، وحبة القمح بحفنة طحين. حفنة طحين؟ خلص. كو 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 كو. خلص خلص خلص، لا تنفش ريشاتك ولا تعصب. خد هاي حفنة طحين، بس كيف شرك عني. كيفك يا فران؟ أنا جاي ومعاي عرام طحين، بتقدر تحطهم مع طحيناتك وتعجنهم إذا بتحب. وماله يا ديك، ابني أجنهم وابن خبزهم، يكثر خيرك. بخاطرك يا فران، يلا. خليك تدفى يا ديك، خليك. عندي مشوار. سلام سلام يا فران. وين طحيناتي يا فران؟ طحيناتك عجنتهم مع طحيناتي. والله عجنتهم؟ يا بترجع لي طحيناتي يا بلم عليك السوق يا فران. ايه بس انت اعطيتني اياهم امانه، تركتهم امانه وبدك ترجعهم. يا ديك يا ديك لا تعمل مشاكل. انا الديك الهادر طلعت على البيادر، بحثت بحثت لقيت حبة قمح، وحبة القمح بحفنة طحين، وحفنة الطحين برغيف خبز. رغيف خبز؟ رغيف خبز يا ديك؟ خذ يا سيدي. أهلا يا ديك، أهلا. شو هذا اللي حامله؟ رغيف خبز؟ خبز بشهي، طازة وطالع من الفرن هلأ. والله فعلا بشهي. فعلا. تقدروا تاخدوه، الخبز السخن مع البصل الأخضر لذيذ لذيذ جدا. طيب أنا بخاطركم، يلا سلامات. وين رايح وين رايح؟ بشوفكم بشوفكم. بسرعة بسرعة أعطوني رغيف الخبز بالله. أي رغيف خبز؟ أي رغيف هذا؟ أي خبز؟ أكلناه. أكلناه. أكلتوا خبزاتي؟ كيف بتخونوا الأمانة؟ بدي أفضحكم، بدي أخلي البلد كلها تعرف إنكم حرامية. اهدى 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 بس. شو بدك بنعمل لك؟ بس بلاش فضايح. ضمة بصل. ضمة بصل؟ شو؟ أو شو يا ديك؟ بصيح وبفزع البلد عليكم. أنا الديك الهادر، طلعت على البيادر، بحثت بحثت لقيت حبة قمح، وحبة القمح بحفنة طحين، وحفنة الطحين برغيف خبز، ورغيف الخبز بضمة بصل. وهي أكبر ضمة بصل. أهلاً أهلاً يا ديك. يعطيكم العافية. شو شايفكم بتعبوا العسل بالجرار؟ وبعد ما نعبيه بناخذه على السوق وبنبيعه. وانت شو حامل تحت جناحك؟ بصل أخضر، بصل طازة وزاكي كثير. بتحبوا تاخذوا ضمة البصل؟ وليش لا؟ اتركها عنا. شو يا ديك؟ هيك رجعت بسرعة. كنت خايف تاكلوا بصلاتي اللي خبيتهم عندكم. خبيتهم؟ كيف عاد؟ انت اهديتنا اياهم. واحد جوعان وطفران مثلي بده يهديكم ضمة البصل اللي حيلته؟ الظاهر بدك تعمل مشاكل يا ديك. اسمعوا، بحب أقولكم إذا ما رجعتوا لي بصلاتي بخلي البلد كلها تعرف إنكم حرامية وغشاشين وظالمين. ساعتها ما حدا بيشتري منكم عسل. فعلا إنك محتال وطماع. يا عالم يا عالم يا ناس، أكلوا لي ضمة البصل الغشاشين الطماعين. ولك اسكت اسكت، وطي صوتك، بدك تخرب بيتنا. أنا الديك الهادر، طلعت على البيادر، بحثت بحثت لقيت حبة قمح، وحبة القمح بحفنة طحين، وحفنة طحين برغيف خبز، ورغيف الخبز بضمة بصل، وضمة البصل مالها ضمة البصل؟ بجرة عسل. يا ديك يا ديك، بجرة العسل بتشتري 20 ضمة بصل، شو اللي بتحكي؟ يا عالم يا ناس، تعشوفوا أصحاب العسل، تعشوفوا. ولك بس بس بس، خذ جرة عسل ولا تورجينا وجهك. شوف شوف، الديك حامل على ظهره جرة. فكركم الجرة شو فيها؟ أنا بقول فيها مي باردة. أنا بقول فيها فول بزيت. لا، ما حزرتوا، جرتي مليانة عسل. عسل؟ عسل؟ ليش التخمتوا؟ الظاهر من زمان ما أكلتوا عسل. والله من زمان، من زمان، من زمان. بدكم جرة العسل؟ يا ريت. نفسي يا ريت. نفسي أكل عسل. يلا خذوها. طب طولوا بالكم شوي، بس أبعد بتاكلوها. شو هاد؟ شو هالعزف الحلو؟ شو هالأصابع الحلوين؟ من حلاوة العسل من اللي حلاوة أعطيتنا إياه. العسل. طبعا. أكلتوا عسلاتي؟ ولحوسنا الجرة كمان من جوا ومن برا لحوسناها. يا عسلاتي يا عسلاتي، أكلوهم الرعيان، أكلوهم ولحسوا الجرة. بس يا ديك بس بس بكفي. لشو بتصيح وبتعيط؟ بدي أخرب بيتكم، بدي أفضحكم والم الناس عليكم يلي ما تحفظوا الأمانة. أمانة؟ أمانة؟ أنت؟ أنا الديك الهادر، طلعت على البيادر، بحثت لقيت حبة قمح، وحبة القمح بحفنة طحين، وحفنة الطحين برغيف خبز، ورغيف الخبز بضمة بصل، وضمة البصل بجرة عسل، وجرة العسل بخروف. خروف؟ شو؟ أنا خسرت عسلاتي، عسلات اللي ما عندي غيرهم، وانتو خايفين تخسروا خروف وعندكم 1000 خروف. خلص خلص، خذ الخروف وبنوعدك عمرنا ما ناكل عسل، عمرنا ما ناكل. يلا نكلع. لمين هالفرح يا عم؟ عقبال عند أولادك يا ديك، هذا عرس ابن أخوي، مسكين أخوي فقير والله وطيب، كل الناس بتحبه. طب خذني لعند أبو العريس، لعند أخوك. مبروك ما عملت يا عم، أنا شايف معازيمك كثار ويمكن الأكل اللي عملتوه ما يكفي. خذ لك الخروف والله يبارك لك. يكثر خيرك ويخلف عليك، والله انك جيت بوقتك، انقذتني من الاحراج. تفضل اقعد يا ديك. لا لا، بدي اروح اتفرج على الزفه، يلا بخاطرك. عقبال عندك يا ديك. اي قدوم على سوا الغن جامل الحايل، اي قدوم على سوا الغن جامل. ان شاء الله كل شيء تمام. تمام التمام، مثل ما بدك وزياده. بس أنا بقول تجيبوا لي هالخروف تبعي عشان بدي أروح. الخروف تبعك؟ إيه، مش أنت قدمت نقوط الأرسان؟ الخروف ذبحناه وطعمناه للمعازيم. حلو حلو والله حلو، عامل عرس ومجوز ابنك على حسابي؟ لا يا حبيبي لا، ملاعيبك ما بتمشي علي، خروفي بده يرجع لي. إيه، وكيف بده يرجع لك؟ الخروف ذبحناه وطبخناه وأكلناه يا عمي. انت مبين عليك نصاب، بدك ترجع لي الخروف ولا فرج الناس عليك؟ اهدى يا ديك اهدى، الله يرضى عليك اهدى، دخيلك انا دخيلك، هذا ابني الوحيد وما صدقت وانا اجوزه. تزوجه على حسابي؟ هلا بدك ترجع الخروف. يا محترم وطي صوتك، الناس بتتفرج علينا، شو بدك انا بعطيك. انا الديك الهادر، طلعت على البيادر، بحثت لقيت حبة قمح، وحبة القمح بحفنة طحين، وحفنة طحين برغيف خبز، ورغيف الخبز بضمة بصل، وضمة البصل بجرة عسل، وجرة العسل بخروف، والخروف بالعروس. شو قلت؟ بدل الخروف بدي تعطيني العروس. لا انت مجنون، مجنون رسمي. اعطيك العروس والعريس شو نعمل فيه؟ جوزوه عروس ثانية. انت فعلا ديك فاجر وما بتستحي على دمك. انا فاجر يا حرامي؟ يا ناس يا عالم، تعالوا شوفوا شو بقول لي، لاني طلبت الخروف تبعي اللي تركته امانه عنده، ذبحه وطعماكم اياه وبقول لي يا فاجر. اهدى اهدى يا ديك، اهدى يا ديك، خلص اهدى، خلينا نفهم من ابو العريس. يا جماعه يا جماعه، هذا بده بدل الخروف اعطي العروس يتجوزها، معقول؟ اوه لا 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 لا، مش معقول، شو هالحكي؟ اوه نسال العروس. طيب يا عم نسال العروس فعلا. بتقبل يا عروس تتزوجي ديك؟ لا لا مستحيل، لا لا بديش، أنا ما بتجوز ديك، ما بتجوز ديك، أنا بحب خطيبي، بديش بديش بديش. شفت يا ديك يا محترم، العروس بتقول لك بدهاش، فهمت؟ طيب وشو بدكم تعطوني بدل الخروف تبعي؟ ها؟ اسمع يا ديك، عشان ما تزعل وعشان ما تخرب لي عرسي بعطيك تاجي، تاج العروس. شو قلت؟ يلا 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 يا ديك، خلص خلص احكي يا ديك، خلص اقبل اقبل بتاج العروس. خلص خلص خلص، قبلت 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 وامري لله. وهيك يا سادة يا كرام نجت العروس من خطر الزواج من ديك، وفاز الديك بتاج العروس. ومن يومها لليوم وكل الديوك على راسها تاج أحمر.